السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا الريزومي ديال 9 شابيتر ديال لا بواط ا ميرفي. اذا غادي نشوفوا الريزومي قلنا ديال الشابيتر 9 ديال لا بواط ا ميرفي. غادي نحاولوا نشرحوه ونبسطوه وندرجوه باش تخرجوا فاهمين ان شاء الله من هذا الفيديو، تفهموا هذا لو شابيتر هذا علاش الاحداث ديالو كدور. اذا غادي نشوفوا لي بوين امبورطون، غادي نشوفوا لي ليو ولي طون، وان شاء الله غادي نشوفوا ليفينمون، واحد ليفينمون اللي غادي يطرا هنايا، وغادي في الاخر نشوفوا واحد الكو سي ام اللي غادي يكون فيه مجموعه ديال الاسئله باش غادي نحاولوا ان شاء الله نجاوبوا عليهم ونخرجوا فاهمين هذا لو شابيتر هذا. اذا على بركه الله غادي نبداو ان شاء الله. باش غادي يبدا هذا لو شابيتر هذا، هذا لو شابيتر غادي يبدا فاش غادي يكون لو ناراتور غادي يكون مريض، وفي ديك الليله هذيك شنو غادي يوقع؟ الاب ديالو غادي يقول لمو بانه راه صافي، بان خسر الكابيتال ديالو، ما بقاش زعما جاه الافلاس، وراه غادي يولي خدام، ما غاديش يبقى خدام في داك الاتولي ديالو، غادي يولي خدام بحال عامل يومي، غادي يمشي يدير الحصاد في لي زونفيرون ديال لا فيل. اذا قالك لو ناراتور se revivifiait le soir du jour suivant, mais elle a encore mal, les parents en sont affligés. Après un dîner triste, le mari informe sa femme qu'il est ruiné. Il fait part de son intention de travailler comme ouvrier moissonneur dans les environs de la ville. إذا قلنا بأن لو ناراتور كان ديك الليلة هذيك كان مريض، وكان بأنه بحال في داك من بعد ما تعشى وكان بحال تريست، كان طالع عليه الدم ومريض. داك الساعة الوالد ديالو غادي يقول لمو، غادي يقول ليها بأن راه صافي، راه القضية عنده نشفات، القضية بأن الحالة المادية ولات ما بقاش عنده الكابيتال، يعني خسر راس المال، وغادي يولي خدام غير عامل يومي، غادي يمشي بحال غادي يخدم في الحصاد في لي زونفيرون في النواحي ديال المدينة ديال فاس. قالك من بعد لو ماتان لو بير بار لونفون ايبروف لو فيد اوتور دو لوي. في الصباح الوالد ديالو مشى، باه حس بداك الفراغ اللي خلى الاب ديالو. مي il se sent mieux. فاطمة البزوية lui apporte une boisson à la menthe sauvage. فاطمة البزوية عطاتو واحد المشروب ديال لا مونت سوفاج كي لو بوا دو موفي غري، واخا شربو واحد عنده واحد المذاق خايب. Après le déjeuner, la mère sort pour aller rendre visite à son amie لالا عيشة. قالك من بعد الغداء خرجات الأم ديالو، فين مشات عند لالا عيشة باش تطلع عليها. Le narrateur reste dans son lit pour tromper les nuits causées par l'affreuse attente de retour de sa mère. يعني في داك الوقيته باش هو يحيد داك الملل حيت مو مشات تطلع على لالا عيشة، مشى هو يفرغ داك لا بواط ا ميرفي ديالو، بقى تيشوف داك لي زوبجي اللي فيها. اذا لو غارسون فيد سا بواط ا ميرفي مي لي زوبجي كي كونتيان لوي انسبير لو شاغران. واخا كانوا داك لي زوبجي داكشي اللي عنده في لا بواط ا ميرفي كانوا زوينين تيجيوه، ولكن واخا هكاك في هاد الوقيته حيت الوالد ديالو مشى يخدم برا ومو مشات لهيه وبقى بوحديتو، يعني بحال حس براسو ماشي هو هداك. Le soir, bercé par les bruits de l'orage d'une flûte mystérieuse, elle dort avec peine. إذا في العشية قالك مع لي بغوي ديال l'orage وصافي نعس، زعما بزز بحر نعس. La mère le réveille et lui promet une omelette qu'elle aime beaucoup. ماما فيقاتو وعطاتو قالت ليه غادي نصايب لك واحد الأومليت حيت هو عزيز عليه أومليت. Elle les mène avec elle au sanctuaire سيدي أحمد التيجاني pour se recueillir. داتو معاها الصباح، داتو معاها لداك الولي الصالح سيدي أحمد التيجاني باش تزورو تما. Après, elle se dirige vers la maison de لالا عيشة. من بعد مشاو لا ميزون ديال لالا عيشة. Les deux ont l'intention d'aller consulter سيدي العرافي، يعني بجوج غادي يمشيو لعند سيدي العرافي، واحد السيد العرافي هو واحد الشواف أعمى، زعما باش يشوف ليهم. pour qu'il leur donne conseil à propos des malheurs qui les frappent. يعني غادي يشوف ليهم، غادي يشوف هادشي زعما هادشي الخايب اللي تقاسوا به هما، يعني غادي يمشيو عند هاد لو فويون افوغل. اذا هذا هو لو شابيتر ديالنا اللي كان، هادو هما ليفينمون اللي كانوا فيه. حاولت نبسطهم لكم في هاد لو ريزومي هذا. غادي نشوفوا دابا ان شاء الله لي بوين امبورطون اللي عندنا هنايا، ولا نشوفوا ليفينمون اللي كاينه.
قالك le narrateur souffrit de la fièvre et sa mère resta aux petits soins pour lui. إذا كان فيه la fièvre وماماه جلست تدير ليه les soins. Une fois rentré, le père du narrateur annonça à sa femme qu'il a perdu son capital dans la gao des enchères au Hague. إذا قال لها بأن راه فقد الكابيتال ديالو، مشى ليه الراس المال ديالو فاش كان تيصاوب داك اللي حايب. Il a pris aussi la décision de vendre les bracelets et d'aller travailler comme moissonneur aux environs de Fès. قال لها راه غادي نبيع داك لي براسلي اللي عندك وغادي نمشي نخدم بحال حصاد في les environs de Fès. Le surlendemain, le père partit en laissant à sa femme l'argent des bracelets. يعني من بعد باه مشى خلاهم بان خلى لهم الفلوس ديال لي براسلي اللي عطاها زعما باش يقضيو به. Pour accélérer la guérison de Sidi Mohamed, Fatma lui apporta un tadifi qui se fait prier pour avaler. يعني جات ليه واحد التدفي باش باش يولي زوين، باش يصحح ما يبقاش مريض. دارت ليه فاطمه البزيويه واحد التدفي باش يشربوا ويولي مزيان. Sur les conseils de Lalla Aïcha, la mère du narrateur partit en compagnie visiter العرافي qui habitait quartier السفاح et avait une bonne réputation. يعني من بعد كاع ما قالت لها لاله عائشه، قالت لها خاصك تمشي انت وولدك تزورو سيد العرافي، راه زعما راجل مزيان وكذا وشواف مزيان، راه عنده سمعه مزيان، باش زعما توليو مزيان وتشوفوا هادشي اللي تصابكم مناش. يعني هذه هي ليفينمون اللي كانت عندنا هنايا في هذا الشابيتر هذا. حنا حاولنا نبسطوها وحاولنا نحطوها هنايا. اذا دابا نشوفوا لي بوين امبورطون اللي كاينين عندنا. بالنسبه لي بوين امبورطون، عندنا لا مالادي ديال لو ناراتور، قلنا فاش كانت فيه لا فييفر. دوزيام هي ليفينمون بيرتورباتور، هو اللي ليليمون بيرتورباتور اللي رول لينا القصه هنايا ولا اللي هذاك هو لا روين دو بير، يعني فاش باه مشات ليه الكابيتال ديالو ما بقى عنده وغادي يولي يخدم كوم مواسونور عند الناس. اذا وعندنا لو فواياج دو بير على كومباني، لباه فاش مشى سافر للعربيه باش يخدم تما. يا لا سوليتود دو لالا زبيده افيك سون فيس، وباش بقى هو ومو مع وحدانيين غير بجوج. و لو بوتاج ابورتي بار فاطمه البزاويه، داك لو بوتاج داك المشروب اللي عطاتو فاطمه البزاويه. و لو ريتابليسمون فاش ولات تشفى سيدي محمد، لو ريتابليسمون دو سيدي محمد. و لابسونس دو لا مير كي بارتي شي لاله عائشه، اي لا سوليتود دو ناراتور. وداك الوقيته اللي كانت مو مشات عند لاله عائشه ولو ناراتور بقى بوحديتو. يعني هادو هما لي بوين امبورطون. وفي الاخر فاش لاله زبيده غادي تقول لها بان دي ولدك لعند سيد العرافي. اذا لاله زبيده امني سيدي محمد سيدي احمد التيجاني. La mère s'est disputée avec un marchand des légumes où Lalla Zobida et son fils ont rendu visite chez Lalla Aïcha qui leur a proposé d'aller visiter Sid العرافي. إذا هادو هما لي بوين امبورطون اللي كانوا عندنا في هذا الشابيتر هذا. حاولنا نسردوهم وحده تبع وحده، يعني من الاول باش بدينا حتى الاخر. دابا غادي نحاولوا نشوفوا ان شاء الله شنو عندنا في لي زانفورماسيون. اذا بالنسبه لي زانفورماسيون، عندنا لو بير ا بيردو سون ميغر كابيتال، يعني ما بقاش عنده، يعني هذا هو ليليمون بيرتورباتور قلنا ديال هذا لو شابيتر هذا، هو باه فاش فقد الكابيتال ديالو. و سا ريزوليوشن دو بارتي ترافايي كوم مواسونور، ويعني لقى الحل بان غادي يخدم، غادي يمشي يخدم في الحصاد عند الناس في لي زونفيرون ديال المدينه. والديبار فاش مشى باه وخلاهم بوحديتهم، ولا فيزيت اللي مشاو عند لاله عائشه. اذا هادو هما لي زانفورماسيون اللي كانوا عندنا هنايا. بالنسبه لي ليو اللي كان عندنا هنا، كان عندنا الموزولي ديال احمد التيجاني وشي لاله عائشه. يعني هادو هما لي ليو اللي استعملنا هنا في هذا الشابيتر هذا. دابا ان شاء الله غادي نشوفوا لي بيرسوناج اللي كانوا. لي بيرسوناج كان عندنا لو ناراتور، سا مير، ولاله عائشه، ورحمه، وفاطمه البزيويه، والعرافي. دابا غادي نحاولوا ان شاء الله ندوزو لواحد الكو سي ام، ندير واحد الكو سي ام، واحد المجموعه ديال الاسئله اللي غادي يكونوا عندنا في لو شابيط، غادي نحاولوا نجاوبوا عليهم اونصومبل. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان باش تحاولوا تجاوبوا يعني بيسر. قالك لا مير ا بريباري ا سون فيس، شنو عطاتو؟ ان بلا دو راغو ولا ان بول دو بويون ولا دي بينيي. اذا عطاتو ان بلا دو راغو. Le malheur de la famille de narrateur est la ruine du père ولا la maladie de Sidi Mohamed ولا la dispute de la mère avec les voisines. إذا شنو هو لو مالور ديال لا فامي كاملة؟ هو فاش باهم ما بقاش عنده داكشي الكابيتال، فقد الكابيتال ديالو. إذا هي la ruine du père. 3. La mère se lamente parce que علاش مو كانت تتبكي؟ حيت son fils est malade ولا رحمة لا انسولتي ولا son mari est ruiné، حيت راجلها ولا مفلس.
Le père a perdu son capital. فين خسر راس المال ديالو؟ واش dans la rue des enchères au Haïk ولا au stock des bijoux ولا sur le chemin à la mosquée. Dans la rue des enchères au Haïk. 5. Que décide le père؟ شنو قرر يدير؟ قرر يمشي travailler comme moissonneur. إذن travailler comme moissonneur. 6. La mère a considéré ces bracelets comme شنو اعتبرت لي bracelets ديالها comme des بيني ولا des précieux ولا des modés. إذن comme des modés bracelets. 7. Le père quitterait sa famille pendant واش غادي يمشي يبعد منهم واش 1 mois ولا 2 mois ولا 3 mois. إذن 1 mois. Le père a quitté sa famille à l'aube ou à midi ou à minuit. إذن il a quitté la famille à l'aube. Fatma Al-Bzéwiya a donné à Sidi Mohamed 2 beignets ou un bourradé ou un bol de potage. إذن il a donné un bol de potage. Deux autres les questions اللي جايين من البحث. La question 10 قال que le bruit de ses narines me rappela le son de la trompette de Ramadan. كيفاش باش قارن لينا لو بغوي ديال لي نارين معاياش مع لا طومبيت دو غامادون. اذا عندنا كومباريزون تما ولكن ما عندناش لو تي دو كومباريزون. باش ما تكونش عندنا لو تي دو كومباريزون حتى يكون عندنا لا كومباريزون تتسمى ميتافور. اذا سي اون ميتافور. سيدي محمد est allé avec sa mère فين مشى؟ واش مع سيدي احمد التيجاني ولا سيدي علي بوغالب ولا سيدي علي بوسرغين؟ اذا مشى معها سيدي احمد التيجاني. سيدي محمد سامر إلى العشاء اون فيزيتي. واش شكون هو داك لو فويون اللي مشاو زاروه؟ واش سيدي أحمد التيجاني ولا سيدي علي بوغالب ولا سيدي العرافي؟ إذا هو سيدي العرافي. إذا هادو هما لي كيسيون اللي كانوا عندنا ولا هذا هو الكو سي ام اللي كان عندنا. حاولنا نجاوبوا عليه، حاولنا نشرحوا لكم هاد لو شابيتر خدناه مزيان، حاولنا نبسطو وشفنا شنو هما لي زانفورماسيون وشنو هو ليليمون بيرتورباتور اللي كان عندنا هنايا. قلنا هو لاغوين ديال لو بير. حاولنا نشوفوه مزيان من جميع الجوانب، شفنا لي بوين امبورطون. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الشابيتر هذا، نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعة قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو اكيد الى عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي غنقدموا، ما عليه الا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لا بواد ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لينا غير دي كومونتير وان شاء الله غادي نحاولوا نتواصلوا معكم. الى هنا استودعكم الله الى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.